السلام عليكم، نتمنى تكونوا بخير وعلى خير. مرحبا بكم في هذا الفيديو هذا، نتمنى يلقاكم في احسن الاحوال. هاد الناس هادو يعني الباكستانيين عندهم واحد الاكتفاء الذاتي، يعني تبارك الله عليهم، ما كيتسناوش يعني ما كيتسناوش الاستيراد من حتى شي دولة اخرى، يعني كيصنعوا داكشي ديالهم بوحدهم من راسهم. بالعكس يعني كيصدروا، كيعاونوا يعني الاقتصاد ديال الدولة. يعني هاد الناس هادو صراحة يعني بأقل الإمكانيات، راه كون عندهم الإمكانيات ويعلم الله كاع فين غادي يوصلوا، ولكن هاد الناس هادو راه عندهم إمكانيات يعني قليلة، ومع ذلك يعني كيحاولوا يبنيو الدولة ديالهم يعني بيديهم، ما كيتسناو حتى شي واحد باش يبني لهم الدولة ديالهم. والسلام عليكم.